لو لفيت الدنيا أنا أحلم فيه، أصل معانا الدنيا لها طعم جديد. لو لفيت الدنيا أنا أحلم فيه، أصل معانا الدنيا. حلقة جديدة من حلقات أصل معانا الدنيا لها طعم جديد. النهاردة نتكلم على موضوع شائك شوية دايما بسمعه. هو انتوا دايما بتحكوا عن ان في سبورت، ان في مساعدات، ان الانسان داخل البيزنس مش وحده، ان مش عرضة ان يكون في ريسك ان يفشل. دايما في كوميونتي بتساعده، دايما في سبورت، في بشر حواليه، منتور، كوتش. بس هي الدنيا مش ملايكة قوي اكيد. الموضوع فيه شك، مش كل الناس تقدر ان هي تدي كل خبرتها ومعلوماتها ووقتها عشان تساعد بيها اللي حواليها. الكلام ده مش موجود في الحقيقة. ازاي موجود عندكم في الاونلاين بزنس؟ النهاردة معنا اكبر ابروف. آه، احنا يعتبر يعني نقطة في بحر من الكوميونتي، ولكن هنتكلم عن كل واحد بيحكي بصدق اللي حصل معاه. هل فعلا لقى السبورت اللي محتاجه علشان ينجح في الاونلاين بزنس؟ هل فعلا لقى الكلام اللي احنا بنتكلم عليه، ولا كان مجرد كلام وخلاص؟ هنبدأ بمين؟ نبدأ بجيجي. أنا عايزة أتكلم عن الدعم والسبورت اللي أنا شفته في الكوتشنج بتاعتي. أنا عايزة أقول اللي أنا من أول ما ابتديت البيزنس دوت هي كانت بتدعمني خطوة بخطوة في التدريب بتاعي. دخلتني على أكبر كوميونيتي ودخلتني على الجروب بتاعي، وكانت بتساعدني في أي حاجة أنا كنت بحتاجها، لدرجة ان انا لما كنت بكلمها في اي حاجة كانت بترد عليا. لدرجة ان انا كمان كنت عايزة اقول ان هي يعني انا من النهاردة، يعني النهاردة انا كلمتها وهي ردت عليا. ولدرجة كمان ان هي حتى لما بتبقى مشغولة مع ولادها بترد عليا، يعني ما بتكملش مثلا دقايق او مثلا حاجات بسيطة نص ساعة او حاجة، وبتقولي طب مثلا انجي انا مثلا في حاجة معينة وهرد عليكي حالا. وبلاقي رسالة منها او بلاقي مكالمة تليفون، وبتساعدني خطوة بخطوة وعمرها ما سابتني، لدرجة ان انا فعلا انا مش عارفة اشكرها ازاي على كل الدعم اللي هي بتدهوني في النجاح بتاعي. يعني انا عمري ما شفت زيه في أي شغل أنا حصلت عليه هنا في أمريكا. بجد كتر خيرها في كل حاجة. مش الكوتش بس اللي بتساعد، هي كل كوتش وكل منتور وكل شخص جوه الكوميونتي بيساعد وبيقدر يعمل اللي عليه. مش بيساعد بس نفسه، وبيساعد كل الناس اللي حواليه، لان السيستم مبني على كده. وده احلى حاجة اللي بتنجحنا، لان لو ما كانش فيه سيستم بينجحنا او بيساعدنا ما كانش فيه حد فينا نجح. يعني اكيد واحد ماشي في طريق ما يعرفوش، لسه جديد عليه، مستحيل يعرف ينجح فيه. اللي خلينا بننجح ان احنا بنساعد بعض. اسماء، دورك. السمسمة بتاعتنا. ازيكم جميعا. انا الكوتش بتاعتي اول ما بدأت علمتني اصبري وهتوصلي. مفيش حاجة بتيجي في يوم وليلة. مفيش حاجة، مفيش بيزنس بيتولد كبير. احنا بناخد البيزنس شغال وناجح 100%، والسيستم موجود ومتجرب وكل حاجة ناجحة 100%. بس احنا لازم نشغلها. قالت لي اصبري وهتكبري البيزنس وهتكبري. علمتني ان انا لازم الوقت استغل كل وقت، كل لحظة بتمر عليا، كل حاجة بشوفها في حياتي ازاي استخدمها او ان انا اجندها ان هي تساعدني. مفيش حاجة ان انا مثلا هقول ان هي تعطلني، ان انا توقفني في حياتي. كل حاجة بنمر بيها في حياتنا بتساعدنا ان احنا نكبر، وبتساعدنا ان احنا نتقدم للامام اكتر. فدي اكتر حاجة اتعلمتها من الكوتش بتاعي. ودي حاجة أنا بحبها جدا. لأن حاجة بتدينا حاجة كده طاقة إيجابية، وأنا بحب الطاقة الإيجابية جدا، طبعا كله عارف الموضوع ده. ماشي. ف يعني أنا بحب أي حاجة بتسبورت وتدي طاقة إيجابية. دي أنا
بتوديني في في ليفل حاجة، تاني. هي قالت لك اصبري، بس افرض يعني هل صبرتي ونلتي ولا صبرتي وفي الاخر ما كانش في لا، ده نتيجة؟ انا صبرت ونولت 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 ونولت. بتاع النولت انت. اه. اوكي. أسماء دي اصبري تاخدي حاجة شوكولاته. حلوة. لا لا، اخدت الحلو كله. أخدت الحلوة. طيب حلو خالص، نولت ممتاز. بالشوكولاته. هي ما تسمع الكلام ده بقى هتفرح قوي، هي بتفرح اه. قوي. طيب ميشيل. اتعلمت من المنتور والكوتش. هو المنتور بتاعي بقى كوتش طبعا، ودي كانت حاجة جميلة. إن البيزنس بيبقى فيه نوع من أنواع طبعا الليفلز الجميلة، اللي هي طبعا بيبقى في صلاحية إن المنتور يبقى مصالح إن هو يكون كوتش ويدرب. بس أنا شفت بصراحة من المنتور اللي بقى كوتش إن دايما في حاجتين حلوين قوي. أول حاجة إن مفيش حد بدون خبرة في التكنولوجيا وما نجحش في البيزنس. يعني اللي بيدخل عند حتى لو ما عندوش خبرة في التكنولوجيا، ما عندوش خبرة في الفيس ولا اي حاجة في التكنولوجي او الايميلات او البروجرامرز، هو بيتعلم. البيزنس بيعلم في تدريب كل حاجة. فالبيزنس فعلا كافي بتدريبه بتعليم الخبرة. وبصراحة دي انا وجدتها في المنتور والكوتش بتاعي، ان هو في الامكانيه دي. يعني عنده السبورت، الدعم الفني كده شويه، يعني يقول لي اعمل كده او تقول لي اعمل كده. فكانت سبورت ليا جميل جدا. تاني حاجه، طبعا احنا كلنا بيجي لنا وقت كده مثلا في البيزنس، آه كله بيبقى ماشي كويس كويس كويس، لكن اوقات بسيطه قوي الاقيها واقفه جنبي تقول لي اجمل. يعني عندها اصرارها ما يخلينيش اقع. الاصرار عندها عجيب. فالبيزنس بيدي اصرار وبيدي دفعه كده للامام. يعني القطر ما بيوقفش. عارفين القطر ما بيوقفش. فالاصرار بتاعها واكتساب الخبره، وكمان البوشنج ان انت هتنجح هتنجح هتنجح. بس برضو اصبر، على رأي اسماء معلمتنا، اصبر اصبر وتنول. هو حابه اوضح حاجه، الفرق بين المنتور والكوتش هو كلنا ايكوال في البيزنس، يعني كل واحد فينا عنده الاون بيزنس بتاعه، ومحدش اب يعني لحد او حد شغال عند حد. كل واحد البيزنس بتاعه، الاون باص بتاع البيزنس بتاعه. بس هي الفكره ان بيبقى في بوزيشن للمساعده الاكتر، يعني الكوتش بيبقى مساعد اكتر علشان خبرته اكتر، مدته اكتر، فبيستغلوه في الحقيقه استغلاليه اكتر يعني. بس ادي الفرق. وفعلا هو احنا اي حد فينا في اي بزنس او في اي شغل محتاج الدعم النفسي اولا، لان بتمر علينا وقت ساعات بنحس بالاحباط او بنحس بستراجلينج في حاجه معينه، سواء ستراجلينج ان احنا مش لاقيين وقت كبنشتغل، ستراجلينج في التكنولوجي، ستراجلينج في البيزنس في الشغل نفسه. فلما الشخص بيلاقي الدعم النفسي والعملي، بيبتدي لا اوكي، انا قدها، انا هقدر، انا غيري عملها انا لا ليه. ودي اول جمله انا دخلت البيزنس قلتها، غير عملوها انا لا ليه، اللي ناقص عندي هكمله، وادام الناس بتساعدني هتعرفني الطريق والتوجيه وهقدر اوصل، وكل حاجه موجود. آه دلال. مساء الخير عليكم، ازيكم؟ يا رب كلكم بخير. منوره، وكل سنه وانتم طيبين. ربنا يخليكم وانتم طيبين كلكم يا رب. الحاجة اللي عجبتني في الكوميونتي والكوتش والمونتور بتوعي، أنا عندي دلوقتي 2 كوتش. عندي الكوتش اللي هي كانت المونتور بتاعي، اللي هي يا بختك يا انضميت عم. معاها يا وظبطت معايا كل الدعم من البداية. وعايزة أذكر حاجة عنها برضو. لما أنا جوينت البيزنس معاها، كانت هي مسافرة، ما كانتش موجودة. كانت في مصر، وكانت متابعاني من مصر في سفرها. وكانت معايا خطوة بخطوة. يعني كنت كل شوية أبعت لها وتبعت لي، أبعت لها وتبعت لي. فده أكبر الدعم. حتى وهي مسافرة كانت برضو متواصلة معايا. آه، ده من ضمن الحاجات اللي خلتني فضلت متواصلة
ومكملة. ما سابتنيش، فضلت معايا برضو. حاجة تانية برضو عايزة أقولها، اللي الأستاذ ميشيل نوه عنها، إن أوقات زي ما بنقول البيزنس فيه up and down أيام بالنسبة لنا، بس كل مرة بتحس إنك داون في حاجة أو في يوم، وبتشوفي النجاحات اللي حاصلة كل يوم من الفريق بتاعك، وخصوصا من الفريق بتاعك، بتحس إن في امل انك هتوصلي. يعني انت بتفرحي لهم، بتفرحي لفرحهم، وفي نفس الوقت بيدوكي دفعة انك يعني هتوصلي في حاجة حاصلة جميلة معاهم ومعاكي. فدي بتدي عارفة، بتدي زي ما تقولي الشرارة انك تقومي تاني، او تنتعشي تاني، تعملي اللي انت عايش ده. ودي من ضمن تنفس الحاجات. ايجابي. بالظبط، في حاجة، في انرجي بتحصل معاكي، حتى لو انت في وقت من الاوقات تحس انك مش في المود، او مثلا مش تعبانة، او في اي حاجة حاصلة معاكي، بتلاقي دايما الشرارة دي بتديكي البوزيتيف انرجي تاني، فبتلاقي نفسك خلاص يعني عدت على طول. I can do it if she can do it I can do it. يلا. بالظبط بتحصل انك بتشوفيها دايما في الكوميونتي، في كل يوم كل شويه في جديد في الكوميونتي، كل شويه بتلاقي حاجه جديده، من هايدي، من مريم، من اسماء. يقول الجروب ده مش حاجه بعيده عنك، انت شايفاه ولمساه ومتعايشه معاه كل يوم، عشان كده مصدقه وعارفه انك هتوصلي. طب في دي أهل. تنافس من النوع اللي بننافس مع بعض لدرجة ان ممكن نأذي بعض؟ لا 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 لا، دي احلى حاجه في الكوميونتي. آم، انا واحده صاحبتي جوينت البيزنس جديد، ولما نزلت لها ان هي جوينت، يعني كانت بتكلمني امبارح بتقول لي الحاجه اللي لاحظتها ان كله فرحان ان انت نزلتي بوست باسمي. كله فرحان، يعني كله بيقول مبروك، congratulation. المنافسه مش منافسه حلوه، منافسه جميله، منافسه كله بيدعم بعضه. كله بيبوش بعضه، ما فيش المنافسة اللي هي نأذي بعض أو نحقد على بعض، أو دي وصلت قبل مني. لا، كله عارف إنه هيوصل بنفس التريننج وبنفس الشغل وبنفس السيستم، كله بيوصل في وقته. فيعني هي والله كانت لسه بتقولي النقطة دي امبارح، بتقولي أنا لاقية إن كله بيقول كونجراتيليشن وكله فرحان. قلت لها هو ده الكوميونتي بتاعنا. ولما تخشي بالظبط، يعني ما تخلصي كل البيبر وورك، لسه في كتير دعم هتلاقيه. هتنضمي للجروب الكبير، وهتشوفي فعلا ان كله بيقول مبروك من قلبه، مش يعني لا في حقد ولا في تنافس وحش بينا، كله فرحان للتاني. فدي ده اجمل حاجه في حقيقي. الكوميونتي. بسمع الكلام ده كتير فعلا، لما شخص جديد بينضم بيحس ان هو ايه وسط عيلته، كله مرحب بيه وكله بيتعرف عليه، ففعلا كله فرحان من قلبه. ده حقيقي. ودي احلى حاجه في الكوميونتي، اللي بتخلينا بنخش الميتنج او الاجتماع، كل واحد بيحس ان هو خرج من الزون بتاعته اللي كانت بره، والوش والشغل والبيت وكل ده، بتندمجي مع الكوميونتي بتاعتك بقى، الحبة اللي احنا بنقعدهم مع بعض دول. تحس ان انت فصلتي شوية. فصلتي واتعلمتي فصلتي الاثنين. من الجو الخارجي، وفي انرجي في الكوميونتي، في صح. انرجي مع بعض. صح. امجد، حابب تضيف حاجة؟ هو انا حابب اضيف حاجه صغيره خالص. ان اللي لاحظته في الكوميونتي بتاعتنا دي مفيش اصلا حاجه اسمها تنافسيه، حاجه اللي هي زي الاشغال بتاعت بره. آه كل حاجه لما بتصبري عليها بتلاقي منها حاجه، لكن لو انت قلتي لا، ده اول ما الواحد بيدخل في اي حاجه في الاول اكيد ما بيبقاش بنفس قوه ما الواحد بيبقى قاعد فتره طويله في نفس المجال. زي صح. ما زي ما وصلتي للكوتش ودلوقتي يعني ده ليفل عالي بالنسبة لهم ان انت توصلي له. مش اي حد بيبتدي كوتش، لا، ما فلازم كلنا الواحد ابتدينا يستنى. كلنا ابتدينا سيم سينج، ما يعني سيم. هو ما هو في ناس تقول لك لا، يعني انا هصرف فلوس ولسه هستنى يا نجح يا ما نجحش. لا، ده ناجح، يعني ناجح لو انت بذلت مجهود على الحاجة اللي انت عاملها. اللي بيقول انا وكمان يا نجحت، ما في ناس تقول لك ايه، ما انا يمكن ما انجحش. صح، طب ما انا يمكن انجح. يا وعلى حسب رؤيتي لنص الكوبايه، هل انا هبص على نص الكوبايه الفاضي ولا هبص على المليان؟ فاللي انا بقوله لنفسي هو اللي هيحصل. لو انا قلت لنفسي انا مش قدها، مش هبقى قدها.
لو انا قلت لنفسي يا انا قدها هبقى قدها. هي اللي احنا بنقوله لنفسنا هو ده اللي بينعكس على، هو اللي بيبقى حقيقة بعد كده. مهم. كده بس ازود هو حاجه برضو يقول انا داخل عشان انجح، انا بادئ البيزنس ده عشان انجح، عشان اوصل. بالظبط، انا قلت هي لنفسي اول يوم كده، خدت وعد على نفسي، قلت انا داخله البيزنس ده قدامي تو اوبشن، يا هنجح، تاني اوبشن يا هنجح، ما عنديش اوبشن غيرهم، هما الاثنين دول. يعني مش هطلع بره التو اوبشن، هنجح يا هنجح يعني لان دي لاست تشانس فور مي. مش هلاقي opportunity بتديني flexibility والانكم العالي والراحه غير دي، فهروح فين تاني؟ خلاص انا جبت الاخر. وكمان مش شرط ان الواحد يوصل لل60 سنة وال70 سنة عشان يقعد في البيت. دي احلى حاجة برضو في الكوميونتي دي، ان هي الكبيرة دي. طبعا لو قعدوا طول عمرهم يشتغلوا في اي اشغال تانية زي ما احنا كنا بنشتغل كده، مش هيجيبوا اللي هم بيجيبوه في الكوميونتي دي. وفي نفس هيجيبوه الوقت حتى لو في 15,000 سنه. يا ده مستحيل، يستحيل في اي شغلانة. طبعا. ولا حتى لو عمل بيزنس بره، يعني حتى لو عمل بيزنس بره برضه مش هيجيبه. لا طب ما انا كان عندي اجازه ستيشن 24 hours بتجيب حلو قوي، ناجحه جدا ومكسره الدنيا، بس مش زي برضه الاونلاين بزنس يا نهائي. يا هو ده اللي اكزاكتلي. بتكلم فيه. لو مش جاهزه. هي اه معاكي بس يلا حبيبي. مهم. واحد. زيكم عاملين ايه؟ مبسوطة انه دايما كده بنتجمع وبنسبورت each other. انا خبرتي مع الكوميونتي على قد ما التيم بتاعنا very supportive، بس في اي وقت كنت احتاج حاجة من النيبر، من من الجروبات التانية. الجروبات التانية، اي حد اتعرف عليه through the social media واسأل اي سؤال، مفيش حد بيتردد انه يدي المعلومة. على طول يبدأوا يتعرفوا عليا ويقولوا لي انتي الكوتش بتاعك مين والمنتور بتاعك مين، ويتعرفوا على كل حاجة، عشان برضو مش بنحب نتخطى بعض وبنحترم بعض قوي. وفي نفس الوقت المساعدة موجودة على طول right away. أيوة احنا بنعمل ده كذا، ولو انتي عايزة مساعدة ارجعي لنا وارجعي للكوتش ونبدأ نشتغل مع بعض. فالسبورت لما تلاقيه من الكوتش بتاعك والمنتور، وفي نفس الوقت حد تاني بعيد عنك لسه بيتعرف عليك لأول مرة، بيخليكي لا أنا في ناس جنبي، يعني في ناس هتكمل معايا، مش هبقى لوحدي أبدا. يعني انت ودي حاجة جوه وبره واخده انترناشونال رايح جاي. أنا بحب أتعرف على كل الناس زي ما اتعرفت عليكي كده. هيلدا حلو قوي. هلو. أنا هتكلم عن نقطة معينة. هو المنتور والكوتش طبعا كانوا دايما سبورتيف في البدايات وفوريفر طبعا، حتى لما بنبقى بروفيشنال كمان. أكيد أي حد بيجيله وقت بيبقى فيه حاجات بيبقى محتاج فيها دعم وكده. بس كمان البيزنس حلو فيه إن مش محتاجة أقعد ل60 سنة علشان أحس إن أنا كبرت في حاجة. وكمان حتى لو قعدت ل60 سنة ما بكبرش، بفضل في نفس الستيج اللي أنا فيها، يا بقيت سوبرفايزر أو 21 مانجر وخلاص forever. على كده. forever وخلاص. 21. يا خلاص مفيش أي حاجة أعلى، مفيش اللي هو، لأن يعني لو أنا حطيت لنفسي سقف طموح فخلاص يعني ما فيش. فحلو في البيزنس ان سقف الطموح الطموح عندك ملوش سقف، انت بتكبري. طب قول انا فهمت. بص، انا اول ما بدات، انا بدات الكوتشي كانت المونتور بتاعتي. حسيت ان ايه، لا انا في حاجه، انا في حق ليا انا ما خدتوش، المفروض يبقى عندي شخصين. في حد انا ما خدتوش، خدته من الاتنين في واحد بس.
فهو كان في شخص بيساعدني يعني. يعني هي مظلومه، يعني حته مثلا عايزه تقولي ان انت حسيت ظلمتي؟ ان انا مظلومه بقى، فلازم ان انا طماعة اخد حقي. طماعة دي طماعة مش مظلومة. معاها الكوتش طماعة. وعايزه اتنين، عايزه اتنين. لا كمان شوف اللي بعده، الانانيه بتاعتي، شوف اللي بعده. الكوتش بتاعتي عشان تديني الاحساس ده ان مش شخص بس معاه، فايه خلت في شخص تاني يبقى هي وهي مع بعض يساعدوني على طول. فجيت في مره، يعني انانيه، انا يعني انانيه معلش. مره رسلتها فكانت مشغوله هي شويه، فرحت بعت لها قلت لها ايه، بصي لو ما ردتيش عليا انا هشتكيك للكوميونتي. ردي عليا دلوقتي. لا خلاص انا يعني احنا بنهزر يعني، كنا بنهزر وقتها، هي على طول كانت بترد عليا. كمان في حاجه، الكوتش بتاعتي وقت ما كانت في الاجازه بتاعتها في مصر، انا كنت حاسه كده ان انا مش عايزه اضغط عليها، مع ان هي ما كانتش، يعني كانت دايما بترد عليا على طول. انا مش عارفه هي ازاي كانت بتحاول ان هي تورجنايز الوقت بالليل وبالصبح وفرق التوقيت ما بين هنا وفي مصر، لكن كانت دايما بترد عليا وتسبورت مي always على طول. بس انا قلت في بالي لا اخليها هي تستريح شويه، اشوف حد تاني. مش بيقولوا كوميونتي بقى، بيقولوا ان في كوميونتي وكله بيساعد بعضيه. رحت ادخل على كل واحد شويه بقى اشوفهم هيعملوا معايا ايه. منهم شخصيه معانا هنا، قلت لها الكرسي بتاعتي يا مسافره، ينفع تساعديني؟ يعني شفتي بقى. قالت لي طبعا في اي وقت. ومين ده كتير يعني، كتير ساعدني، مش شرط المونتور والكوتش بتاعنا، لا الكوميونتي كلها بجد فيهم روح المحبه، فيهم روح اللي يشجع الشخص. وكمان ان احنا لما بنبارك لبعضينا بنفرح لبعضينا، ما فيهاش ان احنا نغير من بعض، لا في غيره، فيها ان احنا غيره، بس غيره ان هي ايه، تخلينا نقوم نفوق تتقدم. اشتغل، لا ده الشغل شغال، يلا خد شوية باور كده واشتغل. يعني روح حلوة، روح جميلة، روح عيلة. يعني انا اصلا في الحالة دي من ساعة ما بدأت في البيزنس ومش رايحة مني، او ما بحس نفسي ان انا كده ههبط شوية، ادخل على الكوميونتي بقى اخد الانرجي كله. ومش هيخلص يعني بصراحة، الميزات عن الكوتش والمنتور ما بتخلصش ابدا.